محمد العبيد، أحمد عماد وزينب كلهم سألوني عن موضوع الأكل، فالليلة حتكلم لكم عن الأكل المتوفر للمسلمين هنا في نيويورك. خلونا نبدأ. السلام عليكم ورحمة الله، رجعت لكم تاني معاذ عثمان من فلوجات معاذ الرهيبة، والليلة جاي أتكلم لكم عن الأكل في نيويورك. ولأنه في كمية من الناس مركزة إنه الأكل حرام، بس الأكل ما حرام، لأنه غيرنا نحن الناس اللي بياكلوا الأكل الحلال في كمية من الناس الفيجيتيريان اللي هم بياكلوا الفيجيتابلز أو بياكلوا الخضروات بس، وفي كمية من الناس كمان المترفعين عن الفيجيتيريانز بيقول لك نحن فيجنز، وفي كمية بتاعت أكل فيجن هنا في أمريكا، مطاعم كمية متخصصة بس في الفيجن، سوبر ماركتات كلها بتلقاها بس فيجن. والفيجن دي أظنهم ما بياكلوا لحمة وما بياكلوا المشتقات بتاعت الألبان كلها. الفيجيتيريانز ما بياكلوا لحمة بس، أغلبهم بياكلوا المنتجات بتاعت الألبان. ما دارين نخش في النقاط دي كتير، ولكن في نوعيات مختلفة من آكلي الأكل أو الأكالين، وفي نوعية بتاعت أطعمة كتيرة متوفرة للناس. أنا أول ما جيت البلد كنت زول نباتي، حاولت إني أنا ما آكل أي لحوم لغاية ما أفهم النظام في البلد دي ماشي كيف. فبقيت باكل كمية بتاعت بقوليات، كمية بتاعت خضروات، وباكل مشتقات بتاعت ألبان كتيرة. أول حاجة في البقوليات هنا لقيت الفول يا مان، لقيت فول، زبطت لي حله بتاعت فول طوالي دخلت لك كميه منها الثلاجه وباكل منها عادي. بقوليات في عدس، في رز، ممكن تعمل رز، ممكن تعمل كشري، ممكن تعمل ليه. وتاني حاجه باكلها اللي هي المنتجات بتاعت الالبان، في كميه بتاعت انواع من الجبنه، وحتى الزبادي ذات نفسه في كميه بتاعت انواع بتاعت زبادي. هنا كمان الحليب ده انواع واشكال، حليب منزوع الدسم، حليب 5% ما عارف شنو، فيه فيتامين دي، حليب مدعم ما عارف بالطلس وهناي. وانت لو زول اصلا ما قاعد تشرب حليب، لانه في كميه من الناس بيقول لك لاكتوز انتولرنت او ما بقدر اهضم المنتجات بتاعت الالبان في جسمي، هنا كمان دي دنيتك يا حبه. في كميه بتاعت البان ما عارف، الموند ميلك ما عارف شنو كده، ميلك، كوكونات ميلك، اي ميلك انت دايره فيه موجود متوفر يا حبه. طبعا غير الخضروات متوفره بالاشكال وانواع المختلفه، كمان في كميه بتاعت فواكه. وهنا امريكا بتمتاز بالفراوله، تفاح وكمثرى وحركات وامور ظابطه، فدي كلها خيارات متوفره لك. انت زول كم ما دار تقرب للحمه اصلا، ما دار تهبش الموضوع بتاع اللحمه دي، ممكن تاكل خضروات، فواكه، بقوليات، الحاجات دي تظبط امورك منها. تاكل لك جبنات، سلطات بتاعت بابا غنوج ما عارف. غير الجبنات والحاجات دي في كميه بتاعت زيتون خرافيه جدا خالص في البلد دي، وانواع مختلفه. غير كده كنا قاعدين بنشوف البقاله كده بقاله يمن، يعني البقاله بتاعت الحي كويس معاك. مشينا شفنا لقينا شنو يا معلم؟ حمص. قال لك ها اسمه هوموس، هنا طبعا اسمه هوموس. سافر تغير الشريحة يا فرد. طبعا غير المحلات الكثيرة هنا المتخصصة بس في الطعمية كفود كارتس او محلات عديل، ممكن تطلب اكل لبناني واكل ناس الشام، دي في كمية بتاعت مطاعم. طيب دي الحاجات المتوفرة للناس كلها. اكل اهل الناس البلد ذاته شنو؟ نحن عندنا في السودان الناس بتحب الفول، مصر برضو عندهم العربات بتاعت الفول، وعندهم العربات بتاعت الطعميه، وعندهم الكشري. وهنا اكتر حاجه او اكتر اكل بيقولوا عليه شعبي في مدينة نيويورك هنا البيتزا. البيتزا دي في اي حتة، كل شارعين ثلاثة تلقى لك محل بتاع بيتزا في الكورنر كده تحت الشارع. برضو اشكال وانواع. اللحوم مختلفة جدا ممكن تاكلها، ممكن في تشيكن بيتزا، وممكن اذا كنت داير تاخذ السيف سايد تطلب لك حاجة بتاعت خضار فيجي بيتزا ظابطة جدا جدا خالص من اي محل من المحلات دي تسند بيه. ونفس برضو هنا اكل الشوارع كتير جدا، اللي هو في حاجة اسمها الفود كارتس. منهاتن دي اي كورنر، اي كورنر بتاعت شارع كمان لقيت لك عربية بتلقى عربيتين. غير كده ده اغلبهم حلال، فانت لو دار تطلب لك هوت دوج وات ايفر سندويتشات بتاعت شاورما وغيره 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 وغيره، فانت حايم في الشارع نزلت من شغلك او غير. صراحه جربت كم محل كده ده بتاع بوريتوز وامباناداز. الامباناداز دي عامله زي السمبوسه كده. ده هنا برضه خيارات بتاعت لحمه، وفي خيارات فيجيتيريان، ممكن تاخذ لك فيجي بوريتو بتكون مليانه من الحبوب، كميه بتاعت خضار معموله بتدوك لها في راب بتاكلها في سندويتش، امورك ظابطه امنه. لو جينا للموضوع بتاع اللحوم ذات نفسه، طبعا عندنا اللحوم البيضاء واللحوم الحمراء. اللحوم البيضاء فيها اي حاجه مارقه من البحر نحن حلال ناكلها زي ما هي. اللحوم بتاعت الحيتان ما عارف شنو، السمك،
التونه، الحاجات دي هنا متوفره كتير جدا جدا خالص وحلال، ما ضروري تسال عن مصدرها وين لانه كلها حلال. في اخطبوط كمان وحركات كده غريبه لانه هنا في كوريا تاون وتشاينا تاون، في كميه بتاعت مطاعم صينيه مطاعم يابانيه ده غير النودلز والناس اللي بيحبوا الاندومي والحاجات الشعيريات. فاذا انت اذا كنت عايش على الحضيضه طالب زول جديد في البلد ممكن تعيش حياتك كلها تاكل اندومي بس، تاكل كده نودلزات كده تظبط امورك. وفي كميه منها منتجات فيجيتيريان، في كميه منها بتقرا الانجريدينتس، اهم حاجه انك تقرا المنتج ده فيه شنو، لانه في كميه منها برضه حرام وبيكون فيه بيكن. الفتوى بتاعت هيئه العلماء هنا في نورث امريكا بقول لك على حسب المدينه، على حسب الحته اللي انت قاعد فيها. شوف اغلب اهل المنطقه لو كانوا من اهل الكتاب في حتات كثيره ما متوفر فيها الحاجه دي، فبتمشي تفتش بعد كده اللحوم الحلال. وهنا مثلا في نيويورك في كم ملحمه تمشي تشتري اللحمه بتاعتك عديل من هناك، في كميه بتاعت منتجات غير الكفته ما عارف السجق الهوت دوغ والحاجات دي كلها معموله بطريقه حلال. غير كده كمان هنا في كميه بتاعت مطاعم وحتات بتبيع اللحم الكوشر، لحم اهل الكتاب من اليهود، هنا كمان برضه مطبقين عليه الشريعه هنا بتاعتهم، مطبقين عليه احكامهم بتاعت الذبيحه، حلال بالنسبه لنا نحن ناكله. بتفتش كميه بتاعت جوجل، صاحبك جوجل بس تفتش تكتب جوجل كوشر ميت بتلقى لك 2000 محل قريب. طيب يا عزيزي انت لو تهت عديل كده في نيويورك ما لقيت لك لا حته حلال لا حته كوشر لا محل كبير انت تقدر تشتري منه، اضمن حاجه انت ممكن تاكلها شنو؟ يا تطلب لك اوبشنز، يقول لك الاوبشنز للفيجيتيريان او الاوبشنز اللي فيها خضار وحاجات زي دي كده بس. هنا برضه ستريكت في الموضوع ده تماما جدا جدا خالص، تاكل لك خضار بس، بيتزا بتاع هنايس. الفيجن اوبشنز بتاعتكم شنو؟ بقول لك عندنا فيجن بيتزا، فيجن وات ايفر، فيجن وات ايفر، تاكلها ده برضه حلال. ما لقيت ده كله يا عزيزي شوف المحلات بتاعت المعجنات، اطلب لك كيك، اطلب لك ما عارف كوكيز، اشرب شاي لبن ببسكويت. وعلى سيره المعجنات هنا لازم اذكر الموضوع بتاع انه اول ما جيت هنا انا برضو اغلب الحتات بتبيع العيش التوست اللي هو العيش يا سواء ابيض او بني، ما قاعد احب العيش ده لديك الدرجه. فتشت شويتين كده بالبقالات والسوبر ماركتات الكبيره لقيت حاجه اسمها نان اللي هو العيش بتاع الهنود، حلو جدا بالنسبه لي، بيشبه العيش البلدي شويتين كده، ده تحطه في الفرن كمان تحوشه زياده، مبالغه تحط عليه زي زيتون كده حبه من الهوموس، جعت شويتين. غير كده ده في العيش اكتر حاجه بتاع الهيسبانيك اللي هو العيش اللي يعملوا به البوريتوز والحاجات دي، هو اقرب حاجه للعيش العربي ممكن نقول عليه، والعيش العربي هنا بيقولوا عليه فلات بريد. اي حاجه هنا طوالي سافرت وغيرت شريحتها غيرت، فاذا ما لقيت الفلات بريد اللي هو العيش العربي ده بتلقى الحاجه القريبه لها بتاعت الهسبانيك اللي هو الحاجات بتاعت البوريتوز دي، وكمان عندها احجام اشكال والوان، وحدات معموله من معارف الشعير، وحدات معموله. فخلاصه الموضوع حتجي نيويورك ما حتجوع، في كميه بتاعت مطاعم كثيره حلال، في كميه بتاعت مطاعم كبيره من اهل الكتاب هنا ممكن تطلب منها عادي، وارخص حاجه طبعا انك تشتري الحاجات دي تعملها في بيتكم مضمونه، انت عارف المكونات بتاعتها شنو، الحاجات المخطوطه فيها شنو، تظبط امورك وحالتك 100. شكرا لكل الناس اللي اقترحوا الموضوع بتاع الحلقه دي، وشكرا للناس اللي بيدعمونا على باتريون وبيساعدوا في استمراريه هذا المحتوى. في النهايه بقول لكم شكرا لكم المتابعه، انتظرونا يوم الخميس القادم بمشيئه الله من فلوجات معاذ عثمان الرهيبه، واكتبوا لنا نتكلم في الحلقات الجايه عن شنو. ما تنسوا شير اللايك والحاجات دي لانها بيساعد في دعم القناه. في النهايه بقول لكم شكرا لكم المتابعه، انتظرونا يوم الخميس القادم بمشيئه الله. معاذ عثمان من فلوجات معاذ الرهيبه. السلام عليكم. ها كيف